في الحلقة الماضية السيد عثمان قضى على الخائن ووجه صفعة قوية لمنافسه السيد يعقوب بعد أن أظهر للجميع ما مدى عجز السيد يعقوب. السيد يعقوب قام بتخويف السادة وحثهم على البقاء في صفه لأنه يشعر أنه بدأ يفقد شعبيته بين الأهالي، وإذا تخلى السادة عنه فستسوء الأمور أكثر فأكثر. السيد يعقوب سيهدد السادة بالقتل في الحلقة القادمة إذا أقدم أي منهم على التراجع عن بيعته، لكن السادة لن يكترثوا لتهديده وسيفعلون ما يرون أنه مناسب. جركوتاي هو الآخر ما زال يوهم السيد يعقوب أنه يكره عثمان ومستعد لكي يتجسس عليه، لكن في الواقع جركوتاي يشارك مع سيده في الحروب والمعارك. السيد يعقوب سيكتشف حقيقة جركوتاي وسيعاقبه على تمرده كما يزعم، لكن السيد عثمان سيمنعه من ذلك. في الحلقة الماضية ودعنا أشرس عدو لعثمان بعد كرة جلسون في هذا الموسم، ألا وهو الأستاذ جيرا. الأستاذ جيرا قتل لكن فاسيليوس لم يقتل. وفقا لتحليلي أعتقد أن فاسيليوس سيذهب إلى القسطنطينية أو إلى بورصة لطلب الدعم، وسيعود مع قائد جديد أكثر شراسة من الأستاذ جيرا، ومن المحتمل أن يكون هذا التكفور الجديد حاكم بورصة.